مساء الخير واهلا بيكم في حلقه جديده. هنتكلم النهارده عن مباراه الاهلي والرجاء اللي انتهت بفوز الاهلي بثنائيه نظيفه في مباراه الذهاب في دوري ابطال افريقيا دور الثمانيه. بعد اسبوع الاهلي هيسافر كازابلانكا يلعب مباراه العوده. الاهلي كاسب 2-0 في بعض الجدل حول اداء الاهلي ومشاكل الاهلي، فخلينا في الفيديو ده نتكلم عن ابرز ايجابيه كانت موجوده في النادي الاهلي وابرز سلبيه كانت موجوده عشان الاهلي بعد كده يقدر يحسن ده ويقدر يتوج بدوري ابطال افريقيا ويوصل كمان للنهائي الرابع على التوالي. فيلا بينا. طيب ده كده كان شكل الفريقين في الملعب امبارح. الاهلي لعب 4-3-3 العاديه لمارسيل كولر، والرجاء لعب 4-3-3. خلينا نتكلم شويه عن الرجاء وبعد كده نتكلم عن الاهلي. الرجاء لعب 4-3-3 في العادي. منذر الكبير بيلعب ب 4-2-3-1 في مجموعه من الاصابات. عنده المكعازي مصاب وعبد الله الحفيظي ممكن لياقته ما بتسعفوش، وبالتالي اتفضل نلعب 4-3-3 تديله بعض التامين، وده فعلا اديته تامين دفاعي قوي جدا هنتكلم عنه قدام. لعب انس الزنيتي في حراسه المرمى، على اليمين لعب محمد النهيري. محمد النهيري لعب بدلا من عبد الصمد البدوي اللي كان مصاب. ما فضلش يلعب عبد الله مذكور لان الله مذكور عنده دايما مساحه لما بيزيد مساحه ورا، وطبعا شفناها وفي التغطيه العكسيه، وكان موجوده في حتى مباراه الزمالك اللي كانت سنه 2020. هو عنده مشاكل كبيره على الناحيه الدفاعيه. طيب الثلاثه في وسط الملعب، هولو التجولي لعب في وسط الملعب كان راجع من الاصابه، وصبار لعب موجود، ولعب محمد زريده كمان موجود، فلعب بثلاثي وسط الملعب. لعب على اليمين بزكريا الهبطي، على الشمال بياسين بوزوكو، وفي الامام خابه. دي كان تشكيله الرجاء زي ما قلت، لعب 4-3-3 عشان يدي تامين في الناحيه الدفاعيه لفريق الرجاء. طيب الناحيه الثانيه بقى مارسيل كولر. الناحيه الثانيه مارسيل كولر لعب 4-3-3. لعب ناحيه اليمين محمد هاني، معلول، متولي ومنعم، وثلاثه في وسط الملعب كان مروان عطيه، على يمينهم ديانج، على شمالهم السوليه، والثلاثي امامي بقى كان موجود قدامنا في محمود عبد المنعم كهربا وحسين الشحات ناحيه الشمال وبيرسي تاو ناحيه اليمين. فده كده كان شكل الاهلي والرجاء في الملعب. طيب خلونا نتكلم عن الايجابيه اللي كانت واضحه جدا في النادي الاهلي، الا وهي حمدي فتحي. بس تعالوا قبل ما نتكلم عن حمدي فتحي نتكلم عن دور وسط الملعب اصلا بيبقى عامل ازاي. طيب الكوره دايما بيبقى فيها ثلاث مراحل: مرحله الدفاعيه، ومرحله التحول، ومرحله الهجوميه. دور وسط الملعب في الثلاثه اللي موجودين بيكون دور متميز جدا في الجزء ده. طيب ايه المطلوب من اللاعب ده؟ المطلوب من اللاعب ده انه يقدر يدافع، سواء ان هو يضغط على الخصم ويوجهه ناحيه مكان معين وبالتالي ده دور دفاعي، او انه يقطع الكوره وبالتالي ده دور دفاعي تاني، وبالتالي بعد كده يبدا ياخد الكوره ويزيد لقدام. طيب الزياده الهجوميه او دور الترانزيشن ممكن يكون عن طريق تمريرات حاسمه من وسط الملعب للهجوم، ممكن يكون عن طريق مراوغات انه بيرقص واحد لواحد، ممكن تكون عن طريق انه بيخش جوه المنطقه ويشوط ويلعب. في مصر الدور ده مفيش فيه تكامل في الوقت الحالي، يعني لاعب وسط ملعب في مصر مش متكامل. وفي العالم هم لعيبه معينه، يعني على سبيل المثال لوكا مودريتش متميز في الدفاع، متميز في الدريبلينج، في المراوغه، متميز في التمرير، متميز على المرمى. وبالتالي ده مثال. على سبيل المثال ممكن نتكلم عن بوسكيتس برضه في جزء كبير ولكن مثلا مش مراوغ، مش بيلعب على المرمى كويس، وبالتالي ولكن يقدر يسلم ويستلم. عندك مثلا محمد النني، عندك عمرو السوليه، عندك احمد حسن، حسني عبد ربه. كل اللعيبه اللي انا بنتكلم عليها دي يمكن يكون مثلا اللي كان قريب من التكامل ده كان شويه احمد حسن، لكن دلوقتي في اللي موجودين مفيش الدور ده. طيب ايه اللي لاحمد لحمدي فتحي الدور اللي بيعمله دلوقتي اللي خلينا نقدر نقول انه بيأثر بشكل ايجابي جدا مع النادي الاهلي؟ طيب تعال نقول ان الخصم موجود في الحاله دي متكتل في الدفاع ب 4-3-3. الحاله اللي تكون موجوده ان حسين الشحات بيكون هنا، كهربا بيكون هنا بيكون ممسوك من الراجل ده، وبيرسي تاو بيكون ممسوك من الراجل ده، واوقات بتلاقي مثلا هاني بيكون زايد وبالتالي بيبقى واخد حد من الاثنين دول. غالبا بيكون ده لان الراجل ده بيغطي تغطيه عكسيه، وسط الملعب يبدا بيزيد بالشكل ده، ومعلول مثلا ناحيه الشمال. طيب ايه اللي الدور بقى اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان حسين الشحات بيبقى داخل بالشكل ده، وبيبدا ان هو يتطرف لبره، يعني لاعب الجناح ده بيتطرف لبره هنا، وبالتالي التطريفه دي بتخلي الراجل الباك رايت للخصم بيروح معاه. في نفس الوقت كهربا بيخش للعمق فبياخد السنتر باك معاه، فبيفضي مساحه بنسميها في الكوره هاف سبيس او انصاف المساحات. دي المساحه اللي حمدي فتحي بيستغلها. اللقطه دي اتكررت امبارح بيرسي تاو لما دخل للعمق ولعب له ثرو وسجلها في مرمى انس الزنيتي. اتكررت في مباراه الزمالك لما كره اتلعبت له بالعرض ولعبها الكهربا اللي كان جاي الناحيه دي، اتلعبت له وسجلها بالهيد في مرمى الزمالك.
اتكررت برضو في الهدف الثاني للزمالك، ولكن كان العكس، ان كان حمدي فتحي اللي راح الناحيه دي وشريف هو اللي راح الناحيه دي، وحمدي فتحي لمسها وراح لشريف وسجلها. اتكررت في مباراه بيراميدز لما حسين الشحات شد معاه اللاعب الباك رايت، ودخل كهربا للعمق وقدر انه يفضي مساحه اللي هي دي، كان لحمدي فتحي اللي كان جاي المره دي من هنا وخد الكوره ولعبها بالهيد في مرمى احمد الشناوي. اتكررت في مرمى سموحه لما زاد وقدر انه يشوط ويسجل. اتكررت في مرمى القطن الكاميروني. اتكررت في اكتر من مباراه. اتكررت في مباراه الداخليه لما لعب الريباوند، لما شادي حسين شاطها ورجعت لحمدي فتحي وسجل. وبالتالي ده دور جديد لحمدي فتحي بيقوم بيه مع مارسيل كولر. الدور ده مفيد جدا جدا جدا، طور من نفسه بشكل مميز جدا، طور من الحلول الهجوميه للاهلي بشكل مميز جدا. وبالتالي انا شايف ان دي ابرز ايجابيه كانت موجوده في مباراه امبارح، وابرز ايجابيه موجوده لحمدي فتحي بتضيف للنادي الاهلي حلول لما تنعدم الحلول. طيب نتكلم دلوقتي عن بقى ابرز سلبيه موجوده في النادي الاهلي اللي بيلعب عليها دلوقتي، يعني ابرز الخصوم واتقل الخصوم اللي بيواجهوا الاهلي. تعالوا نرجع شويه للزمن لشهر مايو اللي فات، هزيمه الاهلي من الوداد في كازابلانكا في المغرب. الاهلي اتغلب 2-0 من الوداد. اتغلب بايه؟ اتغلب باقدام الاهلي. ازاي؟ تعالوا نفتكر الهدف الاول كده، ان ياسر ابراهيم كان موجود، لعب الكوره لحمدي فتحي اللي كان التمريره ياسر ابراهيم، اتقطعت الكوره من زهير المترجي، دخل وسددها في مرمى الشناوي. نرجع لمباراه امبارح بالظبط، اتلعبت الكوره مروان عطيه في وسط الملعب، اتقطعت منه الكوره، اتلعبت انفراد بزريده واتسددت وقدر الشناوي انه يقدر يصدها. طيب دي اول سلبيه موجوده عند الاهلي. الاهلي في البيلد اب عنده مشكله كبيره في البيلد اب، ما عندوش حلول في البيلد اب. ليه بقى في الكلام ده؟ لان هو ما عندوش حلول في وسط الملعب كبيره. انا قلت حمدي فتحي مش بول كارير، يعني حمدي فتحي الكره تجيله في منطقه الجزاء يخلق مشكله للخصم. الاهلي ما عندوش حلول في لعيبه وسط الملعب. يمكن شويه مروان عطيه مؤخرا بيقوم بالدور ده، ولكن وجهه نظري الدور الاهم في الجزء ده هو جزء الجناح اللي عند الاهلي اللي ما بيكونش عنده القدره انه يقدر يعمل دريبلينج ويفوت بالكوره. يعني احمد عبد القادر لعيب مودي الى حد كبير، وبالتالي مش بيقدر يقوم بالدور ده. يعني امبارح مثلا في مباراه الرجاء الاهلي كان منعدم الخطوره بسبب إنه ما عندوش 1 تو 1. الرجاء كان بيضغط ضغط عالي في الاول، قدر انه يوقع الاهلي في اكتر من غلطه، ابرزهم من غلطه الانفراد كانت غلطه في البيلد اب، وجبتها لكم مثال بجون زهير المترجي برده كانت غلطه في البيلد اب. وبالتالي دايما الخصوم بيضغطوا ضغط عالي على الاهلي في اول ربع ساعه وثلث ساعه ان هم يقدروا يسجلوا. ما قدرش، بيلعب على الهجمات المرتده، بيرجع الفرقه كلها ورا ويلعب على الهجمات المرتده في ظهر لعيبه الاهلي. وده اللي حصل برده في مباراه الوداد، في مباراه الكازابلانكا في محمد الخامس، لما الاهلي بدا يهاجم مع بدايه الشوط الثاني ونزل كل الهجوم من هجمه مرتده واتلعبت كره عرضيه برده سير مترجي في تغطيه عكسيه خاطئه لمحمد هاني، قدر انه يسجل. وبالتالي كل الفرق بتلعب كده. امبارح الرجاء كان بيلعب ب 4-3-3، حتى الاهلي كسبان واحد كان بيدافع. الاهلي زي ما انا ذكرت لكم بيرسي تاو بيبقى موجود هنا، هو اللعيب الوحيد بالمناسبه اللي عنده حلول واحد لواحد بعد احمد عبد القادر. احمد عبد القادر ما كانش موجود، فما كانش فيه غير بيرسي تاو امبارح هو اللي موجود. وبالتالي الاهلي محتاج في الفتره اللي جايه في انتداب لعيبه، انه يجيب لعيبه مهاريه. يمكن كان في عدم توفيق لكريستو انه كان مصاب، وبالتالي انت دايما اللي عايز تبقى لعيب موجود يرقص واحد لواحد، يكسر خطوط الدفاع ويقدر يفوت، وبالتالي يضطر الخصم انه يروح يقابله، وبالتالي يضطر لو قدر يفوت تاني يضطر الخصم يروح يقابله، وبالتالي يفضي دايما المساحات. ودايما في الكوره لا اما تفضي المساحات عن طريق التحرك، انك زي ما انا ذكرت لكم بتسحب معاك اللاعب تفضي مساحه، او عن طريق انك بالمراوغه بتعدي الراجل بتاعك وتفوت، وبالتالي مضطر حد من لعيبته يسيب بيته ويجي لك ويفضي لك مكان. كده اتكلمنا عن ابرز نقطه ايجابيه كانت موجوده لحمدي حمدي فتحي. ابرز نقطه سلبيه وهي نقطتين الحقيقه. نقطه البيلد اب الاهلي اللي عنده فيه مشكله، مروان عطيه بيحاول يحلها، بس كولر محتاج دايما يشوف حلول للقصه دي، خاصه مع وجود اثنين لعيبه بيساعدوا في ده زي متولي وزي مروان عطيه حسنهم الجزء ده. والجزء الثاني هو انعدام الحلول الفرديه مع تكتل الخصم لورا، انه ممكن يخلي الاهلي يتعامل عليه هجمات مرتده مع وجود سلبيه شويه في الهجوم. لو عجبكم الفيديو استاذنكم تعملوا سبسكرايب للشانل وتعملوا شير عشان يوصل لاكبر عدد،
واشوفكم في الحلقه الجايه. سلام عليكم.